Dès la première rencontre, il y avait le courant qui passe, و j'ai senti qu'elle fait partie de notre famille. و on a passé un agréable moment, le moment de dégustation. جماعتنا جماعة حباب وطاولتنا طاولة ملكية درتيها لنا وفاء. Je te promets ما شاء الله عليك. انا قلت لك كي سمعتك تهضري حبك للطبخ وحبك déjà، انا شو من الناس قاعدة تعرفين من عشاق التوابل، وصبت وحده كيفي تموت على الطياب وتموت على les épices، donc تلاقينا فيها، درتي لنا طابله ولا في الاحلام ما شاء الله، طابله تاع بشوات وملوك. درنا الحريره الوهرانيه. C'est trop merci, والله. شوقكم حباباتي، فوت معكم اوقات سعيدة، فوت معك يوم ما يتنساش. انا نموت على وهران، و franchement le fait اللي حليتي لي بابك ودارك وقلبك كبرت فيا بزاف بزاف. الشيء اللي درتيه لينا c'est la moindre chose. نا في بزاف. سعدتينا انت بوجودك معنا في وهران. ربي يسترك. شوفي ربي يسترك. انا نشكرك الاخت شهرزاد، تعرفي علاه؟ parce que حليتي لي باب باش ندخل في كل بيت جزائري. ربي يكمل لك على حسب قلبك وتزيدي ان شاء الله اكثر واكثر ان شاء الله. ربي يخليك. سافرتم شهرزاد في قلب الجزائر. وهران اخر محطة ليا، مسقط راسي. حكايتنا ولا حكاياتنا بداو بالعاصمة، بدت بالعاصمة، مشينا لقسنطينه، البجايه، البوسعاده، وكملناها بوهران. حكايات جميلة، حكايات جميلة قسمناها وحكيناها مع ناس يمثلوا هذا البلد، أوجه متعددة لعملة واحدة، عملة الطيبة والحب، الحب العادات وتقاليد الجزائر وتمسك هاد الناس بكل ما يمثل ولا يكون هويتهم بالنسبة لمدينتهم وبالنسبة للوطن وهذا البلد برمته. صعيبة كي نكمل حكايات كيما هاك، لكن لكل بداية نهاية، نهاية لحكاية، لكن أكيد راح يكون في حكايات واحدة أخرى ولقاءات واحدة أخرى. استناونا.